ثواني كذا هو جاي احمد. خبر محرم كرام عمره فين انتوا ايوه Kabul buyur. Kolay kıl. Allah buradan hava yapmak istiyorum. Hello? ثواني كده هو جاي احمد. ثواني مش هتمسك لك بقى. طب بس انا ما بقولكوش. بقول لك خلوش حط فيسبوك بس انت خلوش حط فيسبوك يا جماعه. النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار.
حسب طوروه